غتفلو حال الفلوس ريافه، ها غتفلو حال الفلوس موسى اللي مصدع لنا راسنا ومصدع لنا براسنا. ها نتوما ديروا بحال الدراري ولاد القيب صالح وولاد خريب قال اللي كيستثمروا في المدينة ديالهم. ها هذيك 63 راه كيحصدوا بها التوارق، راه كيهزوا فيها التبن، والله حتى كيهزوا فيها التبن بالله في القيب صالح، وكيستثمروا في المدينة ديالهم. الدراري ولاد القيب صالح رجاله على ريافه. طلع للناظور، سير للزغنغن شوف كي دايرة. ها قاحيله ديال امها، انا كنت فيها قاحيله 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 مسخه. ها بقات فلوحه الفلوس ولوحه هادي. ما قال عليكم الحسن الثاني اوباش، والا راكم اوباش، والله الا اوباش، ما مدوزين والو، ما عشتوش في الخير، ما عشتوش في الخير، عشتو في الجوع، درتو شوية ديال الفلوس بديتو كتفرقعوا على عباد الله. ها ولكن جايين جايين. الله يرحم الوالدين، هذا السيد خصكم توقفوا عند حدو وديروا شكايات، وانا باسمي عامل نظافة ما راضيش بهذا الشيء، وداك السيد غنلقى شي جمعية غادا تدعي غنمشي معاهم. واش انت هذاك مريض ولا واش خصك البولون راه 40 مليون مغربي خوت كاملين، ما عندناش هذا احسن من هذا. اش هذاك الشيء اللي المهزلة اللي كدير كتخليو البراني يضحكوا عليكم من صاره ولا؟